أطيب الطعام وأنفع الطعام تطوى به الأجداد تحيا على الدوام. أطيب الطعام وأنفع الطعام تطوى به الأجداد تحيا على الدوام. حلوة وعجيبة وكلها مفيدة وأنفع الطعام مكانة بانتظام. أم عجوز تقشع ومن بدري تغلس تنشي قميفة وفي مداراتك النس تنخضم دبيا وفي ساعات خلص بيتها يمسي نظيف منظر أميفة وهو والع يشدك وملحم ومعيش من طبخه يسدك تلقى ذاك الطعم في خشمك وبدك تاكله في كل حين جرة مويا تعبيها بقدرك شربة صحفة لها لذات سرك لا لوستهجيك أو حلقك يضرك روبها عرف يفوح أمره في مطحنة ومحرمة تطحن تنشد الأشعار لو تتعب تسلن ومحطب محطوط في الميفا ويثعن منتظر وقتا خبيز يفسخ الواحد على عيشة وحقنا إنها فتيه فت على رجلا ودهنه وانخليب مدام يتخسف بدخنا طعمها في مخشم زين ومشبك في محلا قد شلة شلة طعم لونكها معاصيني ودلة صب في صبة ونختمها بحث لا تمتشغ بين مجروس أم غدا عيشة مع حوت وخليطة ياكل الواحد وفي واني بسيطة مطعم بيته من حرمة نشيطة في مشلاحة زايدة من أجال ضيف ما يرضى فسالة حطلوا الحاصل وقاموا له وكالة ماشي لا مطعم ولا روح بقالة كل من طبخ بيوت تطبخم حرمة وزادا في غداهم أكلهم برا ومن جنب يراهم إن غضف جايع قعد يأكل معهم أكلهم دايم يزيد الله يسقي يوم جيرانك تزورك ومصحونا حقهم تلقى قدورك في المجامر حقهم يكثح بخورك وصفهم من كل طيب من يسوق يقسم من فعال جاره لو غفل عنه غدا يسأل وزاره من خرج يركن على أهله وداره حتى لو سافر بعيد أما في رمضان كم تحصل منافع تفطر العالم على صوت مدافع والمؤذن ينتقي بنيان رافع ينطلق فوق الأذان يصبحون الناس في الدنيا بغاشة اللي يرعى واللي ينصد ومحشاشة ماشي من يسهر على سوني وشاشة ليلته تغدي نهار كل من قد صام يتعب في صيامه شاقي في شغله قد دقدق عظامه وقت مرواحه قطف له بعض دامه ريلة أو بعض القوار يفطرون الناس من حاجة يسيرة تمر أو حقنا مع كسرة خميرة ماشي سمبوسة ولا سفرة كبيرة فوقها 20 دام وما فالت في سحور الفجر حالي واللي يثني ركبته ما عدي بالي سالمين الناس من ضرم دوالي حتى من ضرم كروش أما يوم العيد من فرحة لفرحة جمعة الأحباب في ضحكة ومزحة تنتسي الأحقاد والأرواح سمحة طيبة في كل النفوس تشتهر جزار بالريح الجميلة أطيب الأنواع من نبتة أصيلة من جبل شامخ وفي طين مسيلة حتى في بطن بيوت تجتمع فلة على أكتاف فلة شكلها يسحر وفي مسكن تحله مثل بارق في السماء يمسي يهلا عرفها حالي وزين أم خطر فايح وفي هيجا تعلق وامحسن أحمر ومن جدول تفرق
واكتم الغالي على غالي وأشرق في حسن كل أصيل من شذم ريحان ومزا بتانس تلفت الأنظار للناظر وملبس عرفها يلوي وفوق الراس رنجس أحلى من كل العطور طاف للذكرى على أيام عذبة أهلها عاشوا على طيبة ومحبة قد عرفها من مشى فيها وشبى ليتها لحظة تعود يجمل وقتي يا مدرسة أجمل وقتي أقضي فيك أجمل وقتي يا مدرستي يا مدرستي أقضي فيك أجمل وقتي بين الدرس والألعاب مع أصحابي مع أحبابي بين الدرس والألعاب.